ايه ده؟ ايوه انا عايز اعرف ما برفع ايدي كده ازاي. يلا يلا يا اسطى بقى، انا مش قادر بصراحة. احنا تقريبا بنخش مع حد تاني يا اسطى، ماشي، نخش نتنمر على اللي جابوه من هنا. نتجمع عليهم. اوعى يا زميل. تلعب ازاي بقى اللعبة دي؟ فايت ايه يا اسطى؟ خد مشيني بس، مشيني بس. حاسس مش انت الازرق ده، انت مين ده؟ مين ده؟ انا يا اسطى ده. طب ايه؟ عايز امسكك. تعالى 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 بقول لك. ايه ده؟ تعالى. ايوه طريق السلام. فين يا اسطى؟ مش لا مالكش دعوة بيا، انا فهمت اللعبة يا اسطى خلاص. ايزي. شوف دي؟ تعالى تعالى بقول لك. انا بقول لك تعالى. تعالى. مش عايزين. لا تعال بقول لك. ايوه يا اسطى ايزي. هو ليه ليه كده؟ بص احنا اخوات، خدنا بس هطلع البتاع ده. شوف ايزي. بعدين يا اسطى ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ لا خلاص خلاص شبابي. سلام سلام انتوا بقى. خد يا دي، خد يا دي. عملت ايه بقول لك؟ بقول تعالى. عملت ايه؟ وين مين؟ ايه ده؟ لا خلاص يا اسطى، خلاص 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 يا اسطى، بلاش عمر. بقول لك عمل ولا احنا بنعوم اصلا؟ ايه ده؟ ولا ايه ده؟ ازاي؟ ايه ده؟ ما ازاي طيب؟ ازاي ده؟ بطل بقى الهزار الغشيم ده يا اسطى، عايزين نلعب لعبة كويس، لعبة نضيف بعد اذنك. افتح الباب. باب. افتح. افتح الباب بقول لك. هو الكاميرا دي رايحة وجاية معايا ليه كده؟ فريز سلام انت. ايه ده؟ ايزي يا اسطى، نيفر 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 سلندر. وي ايه ده يا اسطى؟ يا اسطى احنا مهندسين وناس محترمة، بلاش ايه غشم. عايز اجرب حاجة بصراحة، بصراحة مش قادر، عايز اجربها. ايه ده؟ جربتها يا اسطى؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ جايين عليا ليه؟ جايين عليا ليه؟ جايين عليا ليه؟ يا اسطى باين. ده خلاص. ولا ايه ده؟ يا اسطى انا حاسس ان انا مش بلعب. انا عندي غشيم قوي يا اسطى. تعالى يا اسطى انا مش بلعب. هو انا مين انت ده يا اسطى؟ انت اللي مسكون عند الباب ده وحدك يا دعك. والله انا كنت فاكر ان انا الثاني. تعالى تعالى انا يا اسطى يا اسطى انا كنت فاكر ان انا الثاني وعمال بقول انا مش انا اللي بتحرك. كلب يا اسطى. هو احنا مع بعض يا شباب ولا كبرت الموضوع؟ نعمل ايه؟ استنى انا جاي لك اهو. انا استرميهم يا اسطى، ارميهم تحت يا اسطى. ولا اوبا. تعالى يا زميلي. بص بقول لك ايه، ده انا متربى على كرة قدم الشوارع. اوعى اهو. اوعى. ولا يا دي الكورة يا دي، انت بتعمل. بقول لك ايه بقول لك ايه بقول لك ولا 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 يا خد سيب سيب ولا لا ولا واحد. ايه ده؟ ايه ده؟ واحد لمين؟ واحد ليه يا اسطى؟ طب انا عايز سنتر بعد اذنك. بعد اذنك عايز سنتر يا اسطى. ايه ده؟ اتنين؟ انا مستني على ادي اتنين. ماشي يلا بينا. يلا دي تلاتة. ايزي ايزي. ده فسد في وشي يا دي. خد ولا انت على فكرة ما ولا ايه يا اسطى ده؟ يا اسطى بتخلي فيهم نفسك. خليك بقى محترم بقى، خليك بقى محترم بقى. ايه خليك بقى محترم بقولك. خليك بقى محترم بقى. ما بتجيش. سيب يا اسطى، سيب يا اسطى، سيب يا اسطى. بقولك ولا انت جايب كاركتر بشنب عشان تخوف الكاركتر بتاعي؟
وهذا اوعى يلا لا يا اخي مش انا مش انا دبل مايند دبل فينس بص اوز بص اوز احنا ممكن نكمل لا ودنا بدنا نرضي الله عشان فاهم هو انت ازاي بتخلع العربية بتاعتك سريعة انا مليتش جنبها يا اسطى انا قاعد زي ما انا ايزي بقول لك ايه وز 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 تقريبا انت ما كنتش فهمت صح واحدة تانية جاية يا اسطى بقى عشان لو وقت تحت هتموت اه والله طب تعال كده نشوف تعال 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 بقول لك تعال تعال بقول لك تعال كويس سلام انت ايه ده جاب حد يا وز جاب حد اه وريني يا اسطى فين الناس يا اسطى انا طلعني طلعني استنى يا اسطى واحد تالت معانا هو اللي لابس على البوليس ده واحد يا اسطى يا اسطى يا اسطى ايه ده؟ توفى الى رحمة تعال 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 لا وز وز مش تعرف تطلع يا اسطى بنا الحامك ايه ده طلعت؟ عاش عملت ازاي ده؟ اخوك ما بيموتش يا اسطى اخوك بستر واحد يا اسطى تعال كده تعال بما يرضي الله وقعتك انتوا الاثنين ايه ده امسك فيها لول يا عيني اه موتنا يا اسطى لول السنة لا كسب كسبنا ايه ويف وان كومبليت احنا مع بعض احنا الثلاثة ريسبون السلام عليكم يا زميلي تعالى ولا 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 في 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 بقول لك ولا يلا تعالى يا اسطى انا موت لسه اطلع فوق اهرب اطلع اطلع ايوه يا هو جايين ورايا جايين ورايا انا فين يا اسطى انا فين ابو الصحاب اه انا تحت انا تحت يا اسطى خد يا دي يا ابو خد يا موت يا اسطى خد يا ولا في ولا خد و اه يلا ولا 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 انتوا معتمدين عليا معتمدين على الفرخه عاتشل انت ولا ولا ما بيموتش ولا ولا يلا يلا انت عاير ده يا النضاره يا خد يا دي يا ابني شربتها كروديا طلعني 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 ولا شربتها يا كروديا اه ده احكي السنين اه اه جنس ضاع اه عشان كده كانت مؤخره ايوه كل دول ناس يا وز طب تمام انت فين يا اسطى انا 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 اللي لابس اخضر ده يا اسطى يا اسطى انا مت يا اسطى ولا ولا مش يا اسطى تعامل يا اسطى انا مت بص انا انا دجاجه لونها لا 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 انا مت لا مش هموت مش هموت مش هموت مش هموت موت مش هموت مش هموت طلعني مش هموت مش هموت طلعني موت برضه انت فين يا ويس حاول اطلع يا اسطى هو فينك يا اسطى ايه ده يا عيني ده انت في ملكوت تاني خالص ايه ده انت طلعت اهو هو انت بتعمل ايه يا ويس اجرب يا اسطى كنت لا لا بس انت هو بيقول لا بجرب بول في سمكة قرش جات يا ويس هوبا سمكة القرش سمكة القرش ايوه مشيني كده بس مشيني وريني سمكة القرش دي جاية هوبا يوبا سمكة القرش كلتهم هما الاثنين يا لا
البليد وين البليد وين وسمكة القش كلته في الاخر. يلا الله يرحمه الله يرحمه.